كي حكينا معناها في اللي بيخص معناها الاجراءات اللي يمكن تصير، معناها احنا اهم حاجة الكلام اللي قالوا بعد الكليب انه لا يثق في المؤسسة الامنيه. تو احنا خذينا تصميمات فيما يخص حتى كان امكانية توقيفه ولا غيره، احنا من حيث المبدا نرفض اي مساس بالمؤسسه الامنية. ما ينجم يصير حتى شيء في البلاد donc المؤسسة الامنية معناها تقعد مستهدفه، هذاك مش معقول. زاد تفاهمنا اتفقنا على مسالة تلقيت ضمانات فيما يخص حرية التعبير، معناها بالنسبة لهم هما يعرفوا اني لا مساس لحرية التعبير، مقتنعين اللي الامور تبدلت توا. واحنا حكينا مع نقابة اللي نراو ان عندها زاد حتى هي الكفاءة والشرعية والاهليه، انا هي اللي تحكي في الشان الامني، يعني الحلول اللي وصلنا لها يظهر لي معقولة. يعني اطمنتوا انه مش تصير محاكمة عادلة. هو ولد كاز الكلام اللي قاله هو اللي يتحمل مسؤوليته، هو ما عمره ما قال لي هما يتحملوا مسؤوليته، لكن لازمنا نشوفوا زاد الحاجات الاخرى اللي تنجم تصير. معناها توا مع المؤسسة الامنية وقع الاتفاق على ان ظروف الايقاف تكون ظروف تحترم الخصوصيات، تحترم المواثيق، تحترم حقوق الانسان، تحترم هذا المطلوب. يعني هو مستعد لتسليم نفسه؟ يظهر لي سمعت لي هو مستعد لتسليم نفسه. واضح، شكرا.